صار ذي الدنيت وين تكلخ ميموت ودي يتعاود تلاليت. إنك الدنيا كي تلها زكواس ما يدنول نشتاق الرحى لهنا، شحال نوزل ونحمق ونلحق الزمان دو الشن ذا الخديعة تحيلها يجي الحباب والنفرق. ما تبغي تصار تيت روش هاتان تصار لنا كميشة هاد الرغ السرية ديال المشمل هاد سكين ديك سوق من الدنمرة هاد الصحار قابري ديال المكتوب يا قاس هادي بدل تيرا هذا راه الصبر يترو هادو غادا ويدي يترون هاد السبور هذا السكوا تيك شراري سي زمان هادي غادي تدو سلوثو ما يوزل الدفيريو هادي فغير سيس هاتي تكفل تيدي بيدي هذا رغطان ضموضين ولي يتساف وين رتي ذاوين هادي يغلي غار تسيا هذا ثالين تثلكين هاد الزين فلاس يزان السزوخ مغلموس هذا تسرخ تغنفي مديد ثوالا هتسمو وجوت هتسمريري هذا الرغ السايا تيقليرت هذي مشي الليقن هذا مين الفضعان هتسنتر ذيك باردان هذا بدا زدات المرين هذي ولي وذميس غورين هذي وريغ هذي يندم ذك وين غيسكن بلا الرحمة بلا المغيضات هاد السقلي لحها الفرح هذي وجري رحم مقرود قرحا الوجع هذي خير شفا السنيس هذا زلنت والنيس هذا الحمالي هاد السبوغ من غطزة هاد الشي التفون عرث غار ثمان ثمرتيس هاد تبرو يقروس مثجر تونسايا لا حبيب لا الولي ألا ما تسولي وقجون خليم من انك مشا تيروش اولي ونقارو نقول لغلمين ذا السيف الدنيا تغضيف هذا ربي اختار ستنفشيش وإننا نختينا كيف كيف الزهار يسحي الليف هذا القمة غيظميم ذا الحشيش أسا يغالي يد النيف أشحال يغالى ذي الريف إزم أثر ذاويش. رشيد بوخارو. كون متين كون غادي يسلن غادي توالينا كسبترنا فيسبوك لوانا كيم في لاكونت في اللون الزول زحميان شي تنتوكيس غانسي قوكن يوني هو سميتاس دون قال نقارون يدي سوفا رشيد بوخاروف ارتزرقين و المقلقن وزرقا ما يدمس وقيلا يدمس على حساب ديوالا داكين رشيد بوخاروف يقبين يومين كان أراز رشيد عليش نتسوديت نتيرغوا تكنديت نتيرغوا دغان مشوار نتسكيلت النار يبردن التيرا تيكل تاكيد غاد نويا وال غاف وارزناكين غاف لي بري ميقارا رازن لي بري ارزن تسكلا دغان فيتي داك كانت حما إميتاس في الديتيريوان سوفرد إيماليس أن تمزيزلت نيالا سكواس أرزن رشيد عليش بونقال أرشن بلايدة تعليم ورز نتوسع أمروش تاس في الديتيريوان غافي جارد ناوية وال غاف أرزن تستاك غاف وينوك تسمودون إسكلا الثقبيليت تاس في الديتيريوان بحري وانت بديت بوساد غان إبوينات سي كندا رشيد أثري وقاسين يسينات كان كاين يخاطلا دا كان قارص قبيليت إبوينا غد أسمي ضرب معنا الحمو واخيري كوغال كندا يمكن لغا المسالي يدز عفس بدي تيرغوان المسالي يدز فرز ناقي وكيستك تيرغوان يسكرة قبيليت يميورا تسكرة قبيليت
تسكيلة تقبيلي سمتا زي شو كان تمزو تكيني غازوفلي الزوفلك حكيم تنوير راديو تيزيري داغون دونك سمعيني عن صوفي سيا راديو تيزيري على بارين تيسنين وقبلو كاد نوايا في سفدي تاكي فارز ناكي إذا ولنا بوساكي بغير كومام كنقارن هاد المسألة شويت فيني كندا ميسي كندا يدوزي هذا التساقيت اللي دينا هذاك الشيء غاديين شحال هاكي نزرع ونسل نتولي على دغا لي تلفزيونات بلي إمنيين قبايلين لن لكندا زدين جراون تنجمان سوفون دا تاس نتغاوسيون تاسيس نفاري السوريم على دغا نيتوسنا تاس الكونغري دي كابيل دو كندا تيليزرين فيك تلي دغا غادي مدبر تيكي 5 تاس ديتاكي لا فونداسيون تيروا ذوين نيانوك دغا نبغى شويه تاكا بوال ركن المغاوله في شغلاكي وكليلان دي كندا ثلمة فوسق ساكي كما حكيم السيدت إقباليين بدان تينيين ثموث كندا دي تزوارا ديك سكوسن 60 ماشي عطاس نزمت نحسب كان يا سكوسن 60 ماشا نزمت نحسب كان في يضوض النفوس ماشي عطاس سكوسن 60 وقاد كان يشجعتني ثموث وكنا ضغران لي بروميير جينيراسيون لي ما تشاطاس ماشا بدان قون سكوسن 70 نزمد نيني سي لي ديزان وغالنا لي سونتين سكوسن 70 وغانا لي ميليي سكوسن 80 دغا وغان سي دي ديزان دو ميليي سي 90 افيك ياك تزغنت مع كي يزيد دغان ثماوث سكوسن 90 لا كريز لا ديسيني نوار دينا بدانا تروحون ماس سي دي ديزان دو ميليي كي تدني غابوا تصيغسن لي ريفوجي بوليتيك كي ميران وداران لان ليميغراسيون شوازي تسرثي تختار كندا وتولى تص البوتنسيال اللي لنا هي قبيليا من كندا لا توجور انكوراجي la Kabylie. Donc c'est pour ça fait ouvert الجزائريين اللي كذا كندا تفضل يقبلين. Donc c'est une immigration choisie, c'est une immigration تحميل اللي كان لدغا لي كيبيكوا شكون ماشي سي با une immigration اللي تساوي شوال تيني يقبلون تموت الكيبيك. دونك هي ديك سكوسنين 70 لي بروميير جينيراسيون دي لا ما وردان هات نتسا زعما كاين parmi les pionniers دي ساكوين في مساله كي ليدونتيتي يخمين ميتريز دي l'université de Montréal يقول لي ساكتوران يتون فذار c'est une référence يخمس دا كتب ياسين يسخمن لا بريفاس لا اسمس le nationalisme arabo-islamisme et le berbérisme et l'arabo-islamisme en Algérie qui s'appelle la Tanzanie. Donc c'est Canada. Donc c'est une référence. Donc j'ai qui قد لي زانين في سوثي مزيان 80 ومن بعد ميدوسان استقر طاس يسقسن 90 دغا encore plus 2000. Donc on s'est organisé sous forme sous semaine c'est Docléwin tas نتو Docléwin دي لولن اما دي مونريال اما دي اوتاوا اما دي كيبيك لا فيل دي كيبيك شيربروك. دونك tas كيكين يدي خلقن يا تودسيوين تيم قراحانين وكت ديكس لا ثانك ادفو سيتينغيرو تاكي الكونغري دي كابيل دي كندا ذاك سي مي هو سي لا سينثيز بوين كنت واخد من قبل on voulait s'imposer comme un lobby politique c'est-à-dire un lobby qui compte زعما ادفون الكندا نا الكيبيك اد كونسلتين ان كا يا ثلاث حاجات يشدنا تمست نقباليين. دونك مي قبل الشكير الى le centre amazigh de Montréal le CAM يقولن centre اقبالي مونريال من ميكانيك بدل الاسم يقول centre اقبالي centre اقبالي مونريال ça veut dire يكسو اولا امازيغ بون هذا سنديبا ناوي فلاسي واشو وما زيك لي اسوسياسيون تسميتي من امازيغ ليكزامبل اوتاوا ديك لي لاسوسياسيون كولتورال امازيغ دو تاواول
Smith, Inès, l'école à Mazir, etc. C'est qui la nouvelle tendance, c'est que ويوفان ماشي ديما زعلون فغير نيلي ناو قاعد تخمم لك كي وفرنا ديلين دولا قرا خاطر وسن دي شاوي داني بدنا تسد سنين سو فورم دو اسوسياسيون شاوي زرفا مزابين سون كانيزين مثلا كوم مزابيت ناس نكوني التقبايل نحكينا المقلين لنا هي اليوم دي مقلين لا لكن الفنو سقف تمازغا سوفلا ماشي دونك سي دون سو سونس لا بدات مولي مخالفت ثنو الفات داني سوليداريتي كابيلي كيباك كي يخدم القديشي كير زندارني ثنو الفات داني جروب لاسوسياسيون ازار دي كيباك دي شيربوك داني une association DEA. Donc, tu vois, dans ces associations également. Donc, sur le plan associatif, sur le plan politique, encore une fois, lobby qui s'est cassé. Sur le plan audiovisuel, le TQ5, dans le bac de تقبل TV, رسولما تقبل TV, de Montréal, les Perriers. Donc, on essaie de s'organiser sur d'autres chapitres autoculturels, plus particulièrement audiovisuels. Le congrès, des Kabyles du Canada. Des Kabyles du Canada. محسوب نتي ديزدينوك يعني ما قال لي toutes les tendances محسوبك les associations غلا tous ذا كان واحد. Donc le congrès des Kabyles du Canada il a eu suite un incident d'Idran ماشي فهم نتني l'acte terroriste ديال الجماني الكيباك عندها اسميس سيتي خمن دي فينيراي ناسيونال لان غير ستاني كموثن لانسين قبيليا ماشي من نروح كنا نخدم ان ديسكور باسكو فولي tenir une tribune comme quoi des قبيلين يموثن المسلاي اللي في زوات etc وهنا المسلاي parce que Ranson musulman c'est arabe donc نولى بلي y a une résistance وهنا شني وهنا مسلاي قبيليت alors que هضرن انجليزي فرنسي ماشي دارفل مي بلاط قبيليت وهنا انك تعرف غادر الحال c'est à partir de là que naît l'idée de CKC plus jamais ne sera comme avant ça veut dire il y a l'aqbailien ay توحوزان des تلوفا باش فاتيكا داكي CKC هذا سيسميس ماشي دويا ماشي le congrès des musulmans du Canada ceci cela c'est ça ce qui a donné l'idée de créer le CKC il est agissant sur le plan visibilité au niveau canadien ça veut dire dorénavant comme les féministes 20 d'ailleurs تضرب تلوفني قاعده من المكان تخشني مريم بونداوي تخشيش 16 سنه وسادات صغار اللي تي فيكتيم دون شيكان كني يا لي بوندي لي فوايو كوزان سمعنا هضرت في لي ميديا عندها بور اون فوا ولا لي تيليفزيون كنديان نروح نسوثرني السي كاسي ذا شوثن لي كابيل ذا شوت ساكي اكسيتيرا دونك لا بروف سا دوني لي فيروينز دونك سي سكون فولي او فيت مازال كندا تيمتين كندي مازال ورا التعقيل ما نزمر تنسميه كاع مازال ورا التعقيل قبيليا ماذا نسن مازال السوري يكون noyé dans un monde arabo-musulman. Non, tu auras les choses commencent à bouger. Non seulement grâce à ces cassés, mais aussi chaque fois nous ailleurs dans le 20 avril, nous des Canadiens, des politiciens, des maires, des députés, tu auras pratiquement un Canadien ou les Kabyles, d'une façon générale aussi les Amazirs. ما نخمم كان مجرد ير الحيري السام ساكن وزران سيت دوجوم على دغا وكل وين دي دران دغا يمين مسايد داك في روساوات فين نظام داك دي فرنسا يسكو سنين 1980 على دغا كون وين عرديني تصوضهم ورتقاد مانا وقورن هكا ثنيدمو قالت من تي تقبيليت داك دي فرنسا كوسنين 80 الساقي مزروان من زمرادي يفدن اللان ذا شو اما كان ولا شيء نيثني زين صواتاس يكون ورتقاد ما يجي نغ تفهم القلب سويس الزمرم تسدو موك الحراقي جيون مكان خاص هذه قيم ومقارنة تكتيوين يراون. Justement, toute expérience là, نكون كثير وقت كديكس أقلار الحيرني تماكيت نسقوس ندير إغلان دي بيريين يديسكر المحيا يدير ça bouge dans tous les sens c'est bien mais أقلار ديكس
مي نبغى نخدمو كاع بونشني ناغ اون فو تونير كونت دو ليكسبيريونس باسي القبايل ايواشو غنمزن وانا كيكير نبغى ان ايفيتي لافوانير دونك سا دوموند بوكو دو هاث شكير يجن تلو مشيت تشضيويني تشضيوين انا وليت شضيوين فوالا فو تونير كونت دو سا سي كاسي دوكي دي سوينس سي بور تونير كونت دو دي اكسبيريونس باسي دان ديفرونسا غادي يجن ونصوحو يا هكا وكا هكا ثورا الى قدر تكثيوين بويانا او كانت تقيمه كتسواث اون اسبا كانوا تيليتير لي ديفياسيون تيكي 5 كتروح هاكني لا كيما كشي نتوالا تاسديس كاين يون ديال مضبر تيكو 5 ناو قاعد ديسلال لي فونداتور اون فغا دينيغ كان هادشي ثنا دا مضبر ماشي دا مضبر يون كاع مضبرن ذا قال تيكو 5 ماشي ذا نيسان تيليفزيون هكا زغدا حكيم ماشي دوني سي زمان ماشي السين ذي فاسن غاسو لما مازال خديم ماشا ثورا تيكو 5 يبض ثبض نينس elle commence doucement mais sûrement à s'imposer dans le champ individuel nord-africain et dans la diaspora donc أتلحوا كني واتا c'est tout ce que كي تعطي دينير تنميرت الي تورا تنبوت شويه تاع فينو كيضرون دي كندا تورا نوغال في السنتلنا ايجدان بوساكي لا تيماتيك بوساكي مي تسودي تنتيغوا من قارو لو كيسخان لساس لا فونداسيون ماشي تادوكريو محسوب ماشي تادوكري بغا دينير ماشي تيدوكلا سي با اون اسوسياسيون تسودي امي كنقالو كل جورناليست امي عندها ايغار هكا وقال سقسي تسرا تا كلاسيكيت لا كيسيون كلاسيك امريك ملمي المي الصوصره مساكيس توسنهم ملي يكون وي يكتسكن ارزن لي بري ليتيرير تيجمع حرب يويني وارنا تاس تكم سيسكمي وقيلا سي 2013 ارساكيت تكم ارزن بلايدة تالي ارزن توسع مروش ارز نرشيد اليش شفت الموال قبل عند استغلي ثمية لكن قران امي سيدت شو دغم سقسيكي سقسيني كام زوارو هي القضيه لي فيزيون لا كوميونيتي لا دياسبورا كابيل إجلان ذي كندا ذاكن نبغى نجاهد حريشن ماشي كان ماشي عاشا ثود نعلم كلش ان نسمي كلش عندنا نتسكلا عندنا مقرن عندنا زمان هذه الحون تمثال غزات ديسكرن خاطر اكذود بغيت تسكلا ماشي ذاك ذود دونك نشتكي نولى باللي الفغي لا لان كاين ميور لي كومبيتونس ماشي ولاش السفغس داني نولى دوك سكواس نزوج 2012 نايا سويو فانا نسكر غاز دي لينا اللي توسنن اي جنا الدلال تسوثا انسفغس وكنا ديالنو وفرنس سكلان هذه الحوغه غزاف تجي الحير وكذا انقل الحير ونشتكي نبض الفغيس نبض الفغينا نلالد سوذ مونسيف دي غوشت زوج 2012 واحد كان واقور كان نيميرن نسلالد غازا مزوارو غاز رشيد عليش نون قال في إفازن اتبعت إذا سقوسن من بعد زوج 2014 غاز بلادنا تعليم يقلن 3 وغازن أو فات ثلث تمزوامو ثلث سنات ثلث ثيس كراض دونك لحد كنيا سين وغازنا كي لدغا اللي مدي بوض وغاز ويس كراض غاز نطاو ساماوش نسكلا نيقوردان عني المزين لا ليتيراتور جونيس وكين قلاد زغيك سنات اسكواسا داني نلفا دواناز هذا النظر في السمبواد مي هاد كان تحواجتا هي دونك كني خالص فرانسيس جو ريكابيتول لو ناث اناز رشيد علي شنو قال لي فازن سي زوج 2013 اناز تمزيزلت
بلنا ثالين ساعة 3 ونزن أمزوان ودويسين ويسكرات إثوليسين بالعيدنا ثالين سي زوج 2014 أكثورا تنزوها ديال 6 إثوليسين لانت 3 ولازم 3 بري 3 بري توليسين خاطر توليسين دونك الفو تطايلين مشطوحيت دونك نصبغ الماكسيموم باسكو كاين ماشي من والدين زمان دونك يوم كان سي نورمال النوع ماذا ولا النوع اللي فاش من بعد ذاك نلحد سكو ساعدا نسلل دعني نولى بلي الا الخصاص خاطر يقباليين ابغي نروح نوهنا طاس سونغالن تولي سين دايني لها كيرن دي ميورا لاجف نهضر في لاسوغ من بعد ذاك مي ندير ثموت بلي لو بارون بوفر كي نقرا فرانسيست لا ليتيراتور دارت مشطح مسكيتي تيتساغن ونسعيرا وكذا اسندي تسارون وني الصح خاطر مسكن اكيروز يا غرانس قبايلي ثاني بسم الله مشطوحه انت يوغان غزات ذا ذا شني رجال نروح نفكد نسلالد غاز نطاوس عمروش هادي نضي واش نفكد طاوس عمروش الكرا ماجيك في حمان الدواء انت تسيمني في القطط مش غيماس قيس سوالن دونك تجميتي تبغى نسمع عندي طاوس عمروش دونك فوالا الا غاز ما ينوثي فناس كواسا نهضر في الاسم بعدك ماشي قبل ان سيت مومون دوني تقارن غاشي ما دي شاويه ما دي ماروكيه انا كنزيد نقول ايوا شو حاشي قبل كان يتسكم غازن ناس نكوني سكرا بوين ما الا بعض مزيان نفون هاد سكرن غاز سيون جسم يشد نغرسن ils vont le supporter à condition نقرا لا سي à partir de là que مثلا الماروك لا يوندرا انك موجز داش نسوس داش الحياه لا قادير انك نكينا سيبورتير ان بري معنا في كاد اسم بوشوث علي ازيكو علي زيكو كيما درنا المول معمرين سنه علي زيكو يموت سي يتوسن للماروك لحد واحد ثلاثه سواسن راه يخسر يروح دونك نفكا كوم ماغازين لي ميور زوتور اغلان هو ثمثنا ملي كنا زمانات نكمل كنا نسمو كان وكذا كي تدنا تزواره كل يوم نبنوا خميس دونك نكون زي قباليين يشاوينا من واحد السن التنقيين اكسيتيرا ماشات قيم اسم كانت فونداسيون تيغوا سي فونداسيون اتمازيغ سا فو دير اسكا دي لي وشاوي ريسا يبغى دي سيبورتي ان بري عيسى الجرموني ناس اسن غير بيان تي فوا دونك هادي ماشي تسديت تقبيليت الا دي تزوار تمازيغ خاطر وكاين اللي بغي بوك نثورا حاشا القبالي كتيلين با نقيم كان كني مي وفات القبالي كاين نخدم مي ماذا تمسح تسديت ماشي تستوكلنا ماشي فونداسيون لا فونداسيون ايغار زغد حكيم شو الفراغ الى نكارين فونداسيون لاسوسياسيون اشي اكشن لاسوسياسيون سي لي زاديرونس لي ممبر هنا et puis les activités ils sont diverses soit le festat la fondation d'Ismaël Falis fondé c'est-à-dire les fonds les fonds المقلوس فوس نتلل تاع ديفكن وكنا نسيبورتي دي بروجي دونك ثورا امي كي نساوي لي فون قبل الكوفيد كل سكواس نسملا للدكاكين لي زون دافير لي مون نروح نوتور دان روبا dans un restaurant dans une grande salle شغل تخلص ان سول بري عندها اون بارتي سا كوفر الماكله اون اوتر غراند بارتي تروح لي بري تفهمت الصدى فهمت باللي لوس محس تقول كذا كي وي يسلحوا التدريب ستشار لا سال سابدير كي نلحق بوندون قبل الكوفيد داك شحال سكواسن الكوفيد كي ثوا لي كانيو كي توا لي غرو فوندمي وداني ابري يوغا الاول يلحق الغاشي فهمن لي فيزونا هكا سياده نفكي سوا ثوا تي دي زوسياسيون ونظر في السوره دي قارن باللي سان الادريمان نكوني كم لاكا لاسوسياسيون كولتورال امازيغ دامريك على سيبورتي ان بري ثورا نظر في السوره مهواك ليسونسيور دي تعاونن لي اسوسيمنس نسير داني غزدات هذيك دوت اسوسياسيون اما دي فرنسا ما اول كي ستروميتي تخالد وكان وكذا غادي يسلم وكذا غادي تكون تفهمن سيبورتي ان بري محسوب اما كانت كاين ثورا توالي ما اي ماذا كي دي فرنسا نوع ما دينا نقول شويه شو كان حاجه بغيت نفهم اكثر ام كتبد سودي تاكي ام كتلحو
ممكن زرنا اللي هتوكاد عاد نسنقوكي عاد ننجا ولكن دغا هزر بلي تسبديت نتيركوا تحواجي اذريم وكذا اي تتسكم اي تمدون وكذا كي تارون وكان سني ديال الحير سني كتاب غوز اكنا دارونا تاس تقبيليت تحواج وكذا كي يسفتين تدريمت فاش تاكي على تصداشط الكوال اين يعني تسبدي تاكي دونك تلحو تدريمت سيدي ديك تشمن اما دي فاسون انديفيدويال شي من كاين اللي تساكن ودي بينا كتروحوا نخدموا لي سوسيتي ناتوراتي كوبانيين لان لي زون دافير يدير كان لي سكواتيزرين لا لي زورغانيزاسيون تسيكاسي لا سيبورتي يون ديال لي برين بلان ثانيه هذه كاتي الدمن لا ديني البري دوزيام ان اكزومبل ان زويسين فلانا ثالي اللي سيبورتي نا سبونسوريزي نا باريني بار لو سي كاسي كونغري دي كابيل دو كندا اسكو سلا نسين لا تسلت دو كليوين لا لاسوسياسيون كولتوريل امازيغ دامريك يكتشن في تعالى يا قالت مزوره لي زيتازوني كان سبونسوريزي تاو سامروش يوم ديال لي برين تاو سامروش ثلاثه اسميس ثيويزين لاسوسياسيون ثيويزين امريكان qui a supporté le les pérines les nouvelles etc. Donc سي فرنسا تسويتاكي ولاش نسالم حتى الدغا تاكي تغا خدمه ايوا تمثلنا هذاك دي فرنسا ايوا كنا تدعونن سوا ان موفمون اون اسوسياسيون نا عقال اللي حملنا كيام كتشيني ويا ذي حملنا تسكيلا يبغى نتنغني هادي نكوني اون فا سيبورتي ان بري جديد نا ايفون رونفورسي ان بري وكي عطلنا فلاس غالك كان كذاك الشخصيين كي تمثلت تفديت لدغا لا سول مانزما ديني حاشا تسبدي تاكي نتيركوا يقلان داكي لوروب وكذا ما ستاد تيموريكي الامريكان يقلان ومظال مانزما ديني ودون هضره في الجزائر الا هو نيكس ولا ليطال اللي تكرا نتذكري وين يتسكن رازن زي الانترناسيونال مانزما ديني ومظال الا تسبدي نتيركوا يتسكن ارازن يتسكلا ولاش ولي دغيا واش تاكي اقدر يوت الحاجه حكيم يونتاو تسمى ديال ثاماوث سكوسمي يذكر تسبدي تسكن زن كذا فغست اتمام ديال الجزائر وغالن تسكن عرفت كان مذيا اناز اسيا جبار اناز محمد ديب لا ميدل كان سي 2012 لما 2015 لا ماشي استعرض لي رومون استعرض لي رومون مي بوكن سوا ديال كوا دغا الناس هو كلها تسكيت شدون دان غازيت مازيغ لو بروميير تي بوين دغا شي البخرو بوان سي جبار وخلال ماذ وين محمد ديب لو بروميير تي بوين جمال لاصاب وخلال مراد زيمو انكارو ياكي انكارو كاين مراد زيمو ما قبليس ثلا يبوي جمال لاصاب ليندا كوداج تاسبويا مي داش تاكي شتي دي بوين جوستومون مثل لا تنغوا ça veut dire la stimuler l'existence d'autres prix يتمازيغ تنجامتن من زمان تنجامتن ساكي فوالا دونك تخمم ايني جالزنا تصدق غادا انفرستاغني سي ودا ديسلن وناكي على دغا ذاكي دي فرنسا ديال باريس مزمن العونن يغرالا مزمن تفكر الفوت ماشي يتركوا نو معنا يدريسنا كيوك يديفون مازيغ ستخويت وياض يميلاني سفتر داكيزاتي كان توليسين ودن في غالا ودن في غالا يتراجعون دفان شو حوجنوك شو تنتدريب يمي الا دغا الى قد نسميتي دغا يميورا يتسيرون اطاس يقلان دي تمورت ونظر لي حاله تمورت كميورانا ونظر لي حاله نتماشت دونك ما لاش تنتدريم تذاكي اما جمدانن اما تكبانيين اما ذو الخير انا كنقارني مع سونار وكذا يزمرنو كتفكن سيري كوا اكون ترجو ان يعلنوا كل صفه الحسابات جيماجينا كنقارن باللي كلش يبرا راح كلش زمان ما هيت التغرام دي كسبتير تيرغوا سام فيسبوك تسفدي تيرغوا كي كتخدم في فونداسيون تيرغوا TEREGWA مالا الايميل تيرغوا.info@gmail.com اخدمهم وكذا بغينا نعاونن
سا الفرحة نقبل المعاونة نسن ولكن كاين نحوها بزاف من خد السيارة باسكو ماشي داير يسهل لنا نون سيلمون خد السيارة حتى تذكرنا الزنيض ولا كل سكواز نتساويد الصنف أمينوثنا une nouvelle catégorie de prix نظرتها إلى ومينوث سكواسا دونك بأنه مسليتوها في الناس يبغان هذيك زون أكثر الفهم أكثر تمثل تاقي القديش في التلقواي من قحريش وسين تدويلت أد المسليطاس أفرزن في البري إذ سكميد دلول تلقواي الساقين سينا كنا ندنوال آلما ذي سوين ذو مثدو نتسكلات قبيلية سينا حميد شتو زوان كان نستعفون عندنا النهتا سينا دنوال آلما الغروان باقي يتخمم ماذا يقيم غادي يروح ماذا يقيم غادي يروح ما يروح بغادي يقيم ما يقيم بغادي يروح ما يقيم بغادي يروح وري يروح وري يقيم وري يقيم وري يروح لهلاك يزيد قاعد قديم مسكين يطف كان الروح مسكين يطف كان الروح شاوري اني غسقيم زيغن تسيب غادي يروح وغلقيه اني غسروح زيغن تسيب غادي يقيم ني غسروحي بغادي يقيم ني غسقيم بغادي يروح لو كان ديك ساعي حكيم هذي يقيم غادي يروح ولي وباقي يتخمم ماذي يقيم غادي يروح ما يروح بغادي يقيم ما يقيم بغادي يروح وري يروح وري يقيم وري يقيم وري يروح لهلاك يسد هذا قديم مسكين يطف كان الروح رجيغ ماذي بدلت تخميم ماذي يقيم غادي يروح وغلغيه اني غسقيم إلنا شولا ذيك تشيني يروح مسني غروحي بغادي يقيم مسني يقيم بغادي يروح لا توصي هضرنا قيم هذه يقيم غادي يروح ولي وباقي يسخمم ماذي يقيم غادي يروح ما يروح بغادي يقيم ما يقيم بغادي يروح وري يروح وري يقيم وري يقيم وري يروح لهلاك يزيد هذا قديم مسكين يطف كان الروح يبوا سديد تخميم يغالب قبل هذه يروح شرانك كي تسور يحكيم الزهر النغدا مشطوح ما روح غيب غادي يقيم ما قيم غيب غادي يروح مذنكز كي غادي تخميم نتابع قيدة مجروح ولي وباقي يتخمم ما لي يقيم غادي يروح ما يروح بغادي يقيم ما يقيم بغادي يروح وري يروح وري يقيم وري يقيم وري يروح لهلاك يزيد هذا قديم مسكين يطفي كان الروح دايم
سي راديو تيزيري داكين سيت مناختن البارين دايم دين بقينا ضغن الحرمة رشيد أثال وقاسيد يوسان سير كندا عقل نتوكي سانك عقل ضغن نتسبديت نتيرقوا غفي دن بويا ساقين أول تيرقوا المعناس أرزن إسكرة قبيليت إيميوران تقبيليت إمي ساقي دغا يومين كان تفكاد سفغد من قار إغماض لي ريزولتا الخيوال نوالزن نا لي بري نتسكلا نيميورا نتسكلا تقبيليت غا علي اون اكسكلوزيفيتي عليك اول وكن ضغ الدنيا ثم زواروت ارزن تيكل تاكي خاصو لما نختيد كان كاكي صوود من نظام اسكلان داكشي راه دينين انويك بوين ارز نتسكلا بالعاده تاع سين رشيد رشيد عريش بالعاده توسع ماش اول غولك رشيد تنمية حكيم سيني وين كانت ماشيين تنمية ميد ميقلا دي ذويلت تسكيلانت في زليت كيان خاطر ديوت تزليت حمل عطاس عطاس اللي سبقنا الجهد باول سليمان عزم يغسلني سي ثالويث ميك سيني مسلايني 15 يعني داني سوامن قيمة روح طرحي وكنيا سيني مسلايني 15 داكيا سيران داك الصواليض اللي ثلاثي نظنا واللي باقي تخمم ما يقيم غادي يروح ما يبغى يقيم يبغى يروح ويقيم واحد لا يجي كاع غادي سيني مسلايني 15 لا جبت باش نزكر الجهد باول اللي تقبيليت باش دار نفوس قسيني دونك كي تدنيض راديو تيزيري دويتي تيتوالين ليكسكلوزيفيتي نفكي يماض نتسكلا نغا انزن وسكواسا تبديت تنقوا فرند كان يضلي دونك سعيد نبدو سي رشيد عليش الانتظام زوان وياك نولفاد 2013 فقنا داك سكويس 7 ونص فزريت في 7 امزواك عندنا حكم ما غورسنا ماشي انوتي كنا سكواسا ماشي دايني سالن وداني دايني صفاحن داكن سكواس يزرينك دو سكواسا طاس تقصند اعتذر فلاس ماشي ديال يكون قال داك كي غير جان عطل ما تقام تماوث باش نخمي يماط باسكو خاطر لطاسون قالن دونك يا نرجوك تنضغن ياك ينزغي هذه كرا على دار ارتقلت ياكل هان لا كومبيتيسيون ثوار مليح ماشا انزرافن لي مون جوري سوفراند ذاكن رشيد بوخروب انتيك بوين اناز نتزغيك 2021 وسكواسا سون جاليس مويفكا ازول اكن ايون يهوى سميتاس دغا اين غير توكيستينست الفزوله نتدويلت اسنيني رشيد بوخروب ايوز اكن قارن لما يروح ميلا اناز في العيدنا ثالين توليسين لي نوفال كي تدني هاد التزويره ذوين يديروا كان سكواسن بعد رشيد داليش 2014 اثني تزغيق في 6 سكواسا ثلاثه ديفرون خان يعني لا كومبيتيسيون ماشي تيني سهلا يوارنا نشوفها انواع اذا مزوار دويسين ويس ثلاثه فرند دي ثقيرة انواع تعرف ناس واسع لازم مزوار سيزيري طيب تي اي بي طيب ثلث ينس مسمى اطيج يبغى ثيتش ويور يطيش يبغى ويور نا واغور كل يوم كيقع يور نا واغور يطيش يبغى ثيتش واغور فوالا دوك تيزيري طيب بك بوين اناز امزوارو نتوليسين اناز ويسين محمد اغسقي بوام ثلثيس يسمى سينا النظام لثقرا اناز ويس يخراض توليسين ذكاتيا توت ليستينس مسمى تشلمت اثنان يماض يشدن غا تمزيزت في العيدنا ثاني توسع مروش تورا وكين تورا نروح تمزيزت ليسكراض تسبديت يقوا قرناس تمزيزت مع الكونكور توسع مروش كونكور توسع مروش ثاني تزغيك تي 6 سنات اسكوسي زرين
تزغام ديوم بوغاس كاني ديوسان خاطر ذا ماينوث نفكات سيمبوليكمون وين توسنن خدمتاش قلنا راكي تسكلا نيو غوردان ليتيراتور بور انفون كتزغام يخدمتاش لي كاريكاتور لي بون ديسيني يتشات الحين فين شاكين كمال بن طه وكياس كواس يزين اسكواسا نسمغو امشواريس نغاث فرضا خاطر نوالا باللي داغني نشتكي يفكاد الطاس دي بوغادي ديوران ديوران ذا ناس فرحان ناس كواسا غاشنا عطاتي ديفرون نوهم اش عاير تشكان وكيفاش تزركن ثابغا تيتسك تيغوا دونك يفاد كان ناس كواسا ناس كواسا طاس يغدي شكان هي بوكن تقثن نفضتنا فرضا نبغاتنا فرضا عرضا بورازنا انا دونك سي سكوس مش طحماضي ماضي ايمن 5 سكواسن de 0 à 5 ans. Eraswissien, c'est دي دريسن يانان الراج سكواسر ما 5 سنين. Voilà, les littératures مخلفة, la littérature enfance, la jeunesse, ça dépend des âges. لأن مش طحماضي ماضي مولانا هاني يورش ماضي الماس ماتسون اللي مولانا سنة سنتغرن تماشى وتسنية مش طحماضي خاطر ماشي نسالو نسدوك لي ثنا قوم بفريد ماشي سي با ظلام قران ظلام سي با جوست تصافد يون يوراني مش طحماضي يزاد ويبويا غاز يقولك يوراني قرانيك بويا غاز سي با جوست دونك اسبوزا تد ولا ماذا ولا انه من قال الله البيترير تقول فوالا ثمسه تجيب علي دونك الا سي 6 ماذا 10 سنين غاز وياض الا يعني سي مقارنن بلوز او موان سي 11 ما 18 سنه وكي مقارن ريالمون لا ليتيراتور جوناس يعني وين يعني وصلت على لا تروازيام كاتيجوري شحال سي 11 ما 18 سي 11 ما 18 دونك ناوذ حكيم اما 5 سنين ذراز سي 6 المال 11 ذراز سي 11 نو سي 6 مال 10 ذراز سي 11 المال 18 ذراز نعم داني في صار لا كاتيجوري نسدوك اللي كاين كاريكاتور بون ديسيني كيكي سي اون كاتيجوري ابارتينا باسكو نوغان نبغاتيك وفات دونك يا اليوم ديال وين ازواج كونكار وياكي خاطر دوينا يزكا يتسمو يغال داني كمال بن طه اشكو يشوف هاد يوث تجميتي يدير دغا كمال بن طه اسمه شاوت تسناف يخمد ثلاث سنين يدير تجميتي يدير ثم شاوت نسكوت يعني تشوفهم دو بون ديسيني تسفيف نوال نوران نا كيكس نقرا بون ديسيني دونك انت كي بوين لا كاتيجوري كي بون ديسيني كاريكاتور الجورني عندها اللي نول نورن لي ديسان نزيد بوين بون لا دوزيام فوا يعني مايلا فوق نورال لي زيستوار إلوستري مشطاح نا لي بتي رومون يواناش هاد مزوين سي مزوين وثيق سي أما 5 سنين ضطيطام براشمي تيتان براشمي ديوث اون استوار إلوستري تيتان براشمي ديسم نومسكار نا لوتيل ديسم نو ديسميس نصح تيتان براشمي كي سميس ديسم مومسكار ماشي دا زول ما سي با لو تيتر نو تيتان براشمي تينيك بوين اغاز ما 5 سكواسن نعم ثم شاوت ينس ما يصيازيت يشقان إيفيراخ هكي سما دونك بويراز هكي لا كاتيجوري ما 5 سنين لا كاتيجوري سي 6 ما 10 سنين انوتي بوين ديون جسم مشاهد حميد بيلاك سوذليس اسمه يسمى السيد يناير السيد يناير حكاد انفيكسيون تور دو يناير تلها مليح حكايتني دياس هذه السنين مدن واش ذا شو يناير ذا شو ثوانسين يناير ذا شو الشاشناخ ذا شو الكالندري سو فورم ديستوار إلوستري اشكيت دونك سو ذا من تيرا ايواناش دونك السيد يناير نتيك بوين انا زكي سي 6 المال 10 سكواس
عندنا كاتيجوري لي زيستوار إلوستري ناغ لي رومانسك كيواناش سي 11 الى 18 اسكواسن وكي فاهم مسعودان فاهم مسعودان ديون قسمانية دي صورة أخرى طاس دي تسكلاكي سعر زاد يوغا نقال سوازاليس أنزا يتواسن حامي فاهم مسعودان ونساني ولا ذاك يخص الخصاص يوغاشي مشطاح كناس يشغل لكي وذليس يسمى إزير ذي ربي نتصقير إزير ذي ربي نتصقير ذي نسان بوين أغازاكي ويس كراض 11 ألما 18 إسكواسن ويس أربانيغ تيد لابون ديسيني كي تما شاوت نتسكوث كمال بن طه يوكس عن يوم بوازال اون تيرم دو فالور يعني كيف يتندر 4 سن لكن يثن بوين دونك ثاني هي اناز نتاوسع نا تيمزيزت تنقرا اناز اسمي تيمزيزت تاوسع ماوش خاطر تيمزيزت تاوسع ماوش الساعه 4 نوارزن اكن دارني تيمزيزت فلينا ثالث الساعه 3 ورزن ثمثورا ما الا اناز تيمزيزت نغاشي داليش اليوم بوغاز كان ونقال لي فازن قال لي فازن سدير لو ميور او موند لاني نوس بواس ثاني هي نسلاد سريد تحواش بوينو كيتسونف كان يتفكر تسبدي ثنوان سيرغوا يو سوغاسك عندي نسميكتي كان ذرازن كان ذلي بري كان نوسفغس نتوكشين الحير ماشي محسو ذس من يف من زمان الدنيا كي إيميا شري لان دون قال شري لان تيرا إلى إيسان غزاليس وقت الدنيا كان كاكي ذا السنقاد ما نبغي ذا السقطين إيمي تيكوا أرزناكي أكن تسان تبغز يسقارن كرا يمسكار نظام أي غرود ديغالا ورد ديغالا أخطر تلا كرا تربع تمقل تولا سلبغي كان سوين تولا سوين تنا يسوي سوفا أرزناكي ذا شو نزميرا أن نحكمها فون قال خاطر سوسن دي دونيت لنول قال أن بيلا ورجين بين أراز شو فزن ماشي مي ذا شو إيمي أسجد سنة الفرح بارزن أني كان أيوز لما البوحي وكذوك يبين أرزناجين أرزنا رشيد عليش أرزنا بعيد تالين ذوارز نطوس أمر تلميذ رشيد وأنسن ما تصطاس سعجل نثير هو وقدر ديف كان سيفرست أما individuellement سلا كانت نخدم سور GoFundMe ذاران وقدر ديف كان أفوس نتلت ثيدوك لوين جالسن أتداوذا أكا CAA, American Cultural Amazigh Association, donc des États-Unis, ça fait تقديم depuis زعما تم زوجك les États-Unis les années 90 يبدا وخدموا القضيه كيرزن اللي ديف كان فوس نتلت غوازاكير نطاو سامروش دارن ثيويزيان تيدوك لاني دون الامريكان يقلن دي فيلادلفي يديف كان ماشي في ساعه زورانا كان نظام داني تعاون غوازناكير دارن les individuels جالسين الى un homme d'affaires de Montréal طه تطواح يديف كان اني فوس نتللت غوازناكير اكن دارني ثورة ما تبغي حكيم ادن فرح اون اكسكلوزيفيتي انغاز ايلين تزرق تم زواروث نوفو بريداني وسيغاري تكتم زواروث امي سدير معناس تكتم زواروث نتولى نكون ما نسافونسي ما لا نسلالا يدك كي غلي تاونت سكتيوي تلغي وين نظن على دوت فورم دو بري تولي عندي الخصاص نتصاغض عندنا نسلال الناس وكني هذه قوه ونشني هذيك الساعه نجي ثموث ذا كان نخص وقاعد يتساون نمقر لا ليتيراتور بيوغرافيك نسالم ديال سواس اقباليا تساون لي بيوغرافي سواء نوذماون مشاعن مزوين سن او تيجي اللي نقفوران او ترششنا ماسينيسا جيغوطا ديهيا اكسال اكسيتيرا داران وكذا كي نيغورا عمبيروش كاين بالقاسم كتساون لي بيوغرافي نسن اي بوكوا با داني ميم مايلا دي الفاميل تنسن اللي تدير نسن لاني مجوه هذه يخدم لاجف وتوسننا غداون في اللسان هي ونساء جداس تحضر الكيرات ولا تحكوا
فورولو مشيت ولا الكيراني أكثر كيران وكي خناس دونك جور ليتيرير ليتيراتور بيوغرافيك دونك وكي نفغاس نفك سلما ونارني ونمغناس مخوان دي كندا خناس يزيد جربيب تيكتي صورس وينتي فغاس نسلاي ذس نفغاس نفك أسنف كم كيقارن التيتر سيمبوليك اسم فورولو أراس فورولو خاطر فورولو ميسو قليل بيس فيس دو بوف يحكى داك كي زرتيس اسميك شمال لاكول نطمزين مولود فيراون فورولو نفغادي لي ذا مزيان كني مول فيراون يحكى دا في مزينس يحكى داك ني نفغا هات تكيرن ويا ذا يتساون كاكين تروك أدليس نتوذف نتمدوف أما وين سيقربان نارينوس نار ما ونيك مزروي نبغى نفكر فغاس الجور ليتيرير كيان زوا نسمى يسفرولو أميك ومسكد بغالا ولاش إيه خواص ما تقدر تموت لكل في الجزائر كاين شي مشطوحة في معتب لوناس ماشي طاس ما هذين هذين سنة ثلاثة كاين بيرسونيلمون حكيم جيتي تحس صفة ما تروحوا لي بيبليوتيك كاين ناك سكواسنا كتروحوا تموت القبايل تروحوا لي بيبليوتيك ما توير اون سيري ابطالونا حاشا وقاد يبغى نيتنيا أمي عبد القادر محمد الحميد بن باديس يعني إلوستري بيان كوم الفوا ويفان نكون نساو ذماوان ولا شوني يقولون في اللسان دونك سي بور سا دي بويار الحين فاش تاكين اسكو سيمبوليكمون نفكايا سيون باسكو ما دي لا الواناس زعما تمش كوا سيزرين مازالوا تشكانا مدن عندك سيمبوليكمون يوني كمال بن طه سي اون فاصون لوي روند اوماج باسكو يتشات الحير دوبي 2013 بدا يتسامو لي بون ديسيني خدم يتشات نفكايا سيمبوليكمون كوا كيف نتبدؤ ذم مقران ذي ثسنا اما تسكلانت اما ذسداوان اما ذو نادي غسداوان اما ثيرا دويني يقولنا طاس يعني يتشات الحير داني في مسات كين تمدوث نفاس نحتاج ميت وكين ذا بروفيسور كمال بوامار كمال بومباري واش نختار نسنف تجميت انا زكي نتسا يتشات الحير داني في ميم الدكتورينس يخدم في فرنسا يخدمت في السيل بشير ملاح ما السيل بشير ملاح ذا مديازم قراحان تما تما ودا ميزور يخدم دكتورينس فين شنيا يشوف هذه ذا ليس ليل اون 2000 دكتوراه 2003 زوج 2003 يشوف هذه ذا ليس اون 2005 ذي ليل يوغا ذا ليس تموت يقباليا ثيرا اديسيون ثيرا 2000 وقيلا 14 يدي فور ودارني يورا ذكي ثكني قرناس ديكسيونير بيوغرافيك دو كابيلي اكس الحار سالم شاكر ديك سكواس النيزو في مزورة عند كمال بوعمرة يورا فرفاي مديزني مقاحنا يوسف قاسير سموح محمد شيخ محمد الحسين اكد السيد بشير ملاح يورد تصل لي باج في اللسان دونك كمال بوعمرة يفكر زال اي جوالكي لا بيوغرافي نفكايا السجميل تاكي داني وتسويرا بوسكي شو دوانا زكا فورولو كمال بومبارا دوين يدي سوقلن جور دو كابيلي مولود فيراون غاد قباليت اسماياس وسان دي تمورت هنا وكمال بوعمرة ذوين يخدم من السيك زوالي توسال يسين يون يسين وسين ذوين داني يوران تولي سين ذوين يوران تصينا ذيان دونك نعطل فلاس كنسنا تجميل نخمم فلاس نسيك فتوارا نسيك بوين اناس فورولو زوج الاف وواحد 21 كمال بوعمرة اكيد يعني اون اكسكلوزيفيتي داني شنو راديو تيزيري كمال بوعمرة سنتين ميرتو كابين يخدم ميمش دايكي كان يكون كلار كمال بوعمرة يميا تاني يسودد اطاس يسنفرن يروين يورا دا تاكراكو وش فيغرا تسافو زبل تمشاهود وزاليس يعني روحي سميس كان دوكان دينير تمشاهد وزاليت الساعه لا بيوغرافي نص ساعه واحد كنزان دو تاتيغورا 15 تاتيغورا دوكان دينير سميس تمشاهد تسيو الواد تفرض من الميكان تمشاهد تسيو الواد 2020 ذي شطنبر 2020 تفا
تماشاو تفرد لولو إديسيون لولو وكذا زول شفي غلا فوزول تماشاو تي والواد هذاك تسمى كي تسمع يوغا داني عطاس ونادينا كم question sur de métrique kabyle traditionnelle en 2010. Il y aura introduction à l'étude de la littérature d'expression kabyle. Il y aura Ilougan Tira Tmazer Stawit Nvgayat en 2005. Nous connaissons Wiyad Amoudin Toulissin, littérature et société, le cas de Silbachir Amellah. Il y aura Oussandit Mouteketi Denner en 2006. Il y aura littérature et société, le cas de Silbachir Amellah Daran. Lexique de la rhétorique, Amawal كيست اسك زوان تقبيليت اموال تسنا اموال تونيغين ليكسيك دو ريتوريك اكسيتيرا ماشي دي يعطيك خدم على الغا تندوك زطايقي مقارنة تمتي فيسبوك عندها يتمسلي وكذي مثلا يتردى في سقسيا كندا موسناو ماشي تاسك موسناو نيك لنا كاكيا يتسالو تستقباليت يتردى فين من قال سنسران الوقت كاكيا نوك يقلان ذا سقسيا فين يانان اما تسيرا اما ذسقر شو كاين يعني تسكلا تقبيليت تمقل مكان اسف تاري الناس نا لاباجي الناس فيسبوك كامل بو عماره اتفهم زعما تسنادي مغرس اتترم دكوينوك ديشقان كامل بو عماره ايوز وينوك يقدش سيت المرت اتاس اسنسوس الغا الزول ذا حمايان سياقيس راديو تيزيري انا كما اول غاكا يمي تزر الوقت رشيد انه غير كان كسر مغاوله يمي سكول 2013 ترولم 2012 تبدا مع رزن سلم غاولا كان كاين عسم كثير بين دان غورزن ما الا وين دم كثر كان كاين وكذوك يبوين ارزن يمزوره انا على الغا نقول قال لنا يمين وليك توسنا ونزميراد نفك يكو كذا لا دغا تولي سين خاطر من كل سكواس زوج لا 14 عام تسوغا ثلاثه يا التيكت ونزميراد ندان كيو يسماون معنا مازال دار يسماون المشاع نيك توسنن رشيد البصير اسميس زيمو مراد زيمو دارني محضره في تقاسير يتكا عطيت نصيحه باسكو دي مزوره كان تافغس خاطر موالينا كاين 83 ام يوريم قران نيشفان مراد زيمو كمال لكن واحد عرب تقاسير رشيد البصير تكان شي كيف كان تافغس ولا نطاش اللي جن وانا تساون ياكو دارني شي اني صراحه وقادي يكون أغازن تولي سين وغندي ميورا ولا نتيسن بوين أمذيا حسين لوني يبوين أغاز فلعنا ثانية كريس قوسن بعد يغال يبوين أغاز نونيالي فازن سي بور تو دي بلي امشي كثير كوا تفكات فغس يعني ما الا ثورا اغاز رشيد عليش امزورا اسموني مقاحن سكله تقبيليت عمر مزداد عمر ولامبارا سلم زينياني نيك بوين اسموني مزورا لي بما زيدي سوني نيك بوين اغازن دامي كي ديوسا المزيان حسين لوني دويس 4 باك تبعيتي داني يون دير المزيان يتاون لكن يواثا دير سيدي علي داني اولامبا يغالد ثيك التسنات زواسني وليندير يدير دانهم ملا اولامبا مزووني ثملي 62 تيك بوين هاد سميتها كان العمر والعماره سنسو سلازول هاد شي بوسا ديال سالاكي من كيس السعاده كان ديوس الكوفيد كي ان غيانا يولك سالون ونقالن من قار نمزو لو رومون هيستوريك قريب على انت ماشي على انت اكثرون سوذم يعني القاين سوذم يلهان يجرزنا طاس وتستحضر تقارن تشابي ذاك كاين السيميورا مصومي تما سكريزيت يترون من قار ونقال نمزون او لو رومون هيستوريك ذيني لهن مليح ذيني كازا انقال وقيلا ايدير نورما يديفون يسكسنا كي كان انغولا كمل واليكس اولا باغا يوغا في يوغورثن وباها بيتش دوين يعني ماثرف ونقالني نس كيتشكش مداخل تسنا دي ثلاثني نيوغو ثني ثلاثه ثلاثني نغومي ثلاث منور يعني فينيسيان لي رومان فريمون قليل توجد هذا سكو كني نقارن
هذه أو يفعل هذه لين وقرا من ساعة ما إلا ثم أنقر ويكير رشيد بوخروب هاث السنط ذوين يكبوندي يا كان راسن ولنو دريثي دي بوين أسيا جبار نقالي سام زوارو ينسيسي غانيم زوج 2015 أسيا جبار نسيتي بوين يوغا ونقالو يسين أمكيس اسمها كني ونقالو يسين وهذه شفيها مليح أرجو كان تمثيل ونقال ويسين رشيد بوخروب فاف نوار هذه كسوة وكيدو فوالا وكيدو نقال لي سويسين ماذا نقال ويس ثلاثة وكين بوين أنا كاين رشيد تزرع رشيد الوقت غا كان فرصاتك ونيت كان يمي قلا نكشم دوك سيرم نكشم يمي أتاسي كتسالون أتاسي إيكوران أمكت ولاد أمثدو أمكت ولاد خاصو لما استقسي شبان واقي مقار حرفانيك زاد وين كيوك ريتوالون استقبيت أما دون قال أما كنخرج طرمت هيدينا صاروا فلات كوا دي شو يدي تسكر أنا ما كتشو يدي تسكر المعنى اشتكيوك نتيران استقبيت كاين حكيم فرحات تصنع كيسوسنا كي نقورا وهما شحال غادي تشكانا ما توليسين ما دون قالن يا سكوسا دنا سكوسا لاجي فاش يديفون قالن اني دي بوين الهاو يا راني يا سكوسا دنا سكوسا لا ضغا التلاوين شحال تلاوين يكترون لا ليتيراتور في تلاوين فيمينين ديني سوهامن عطنا تولي بود ديك هكذا دينير فرصامي زعما دينير فرصه توليس ايني كان غرون كان تيغوان يدبدي ذيك رشيد بن سيدو ولد حسين إشنقا نتلسا زون قال يدفعنا لزيديسيون نعتزرقين أشاب الزهرة لغا نصمتو تاير تورا سمدي ثنواس زون قال دفعنا نعتزرقين إمرون أو ديا زهرة يقولان ثيزيرين دون قال لغان يدفعون نعتزرقين أشاب المخل كان ديجا ثلاثة ون قال تولاوين سميرة حسيني بن عبد الملك إني دون قال لغان يدفعون نعتزرقين إمال ونزا دولا يسفلن تودارت لغن ذازول نبونقالينز ديفون ارتزريين روتنا كوم ذاكي كان نفلغا خمسة نقول قال نيكس كان تيكل تاكين إمسكارينز نا إميورينز تيلاوي سينا كين يلا مالك حود يتوسن قال يسام زوارو ميسمى الشرب وكودي زوران ارتزريين ثيرا دو عبد الملك منيش يوران داغن كريمة ثلاثة ويخسين دون قرد سفاق على تزريين ليزيديسيون بلا ما نتوب أرهز وين يكون أرهز رشيد بوخروف سوزول أكن يوني هو سميتاس ونقال غير كاين تصريح هذا سنسميه أكن غير هو يتمشاو تاكيد ونقال استمادي ويغريغ يفاز تاس غرات شوية توكيست ارتز ولا تدويل أكي كان إلفنا نوال شكا الوقت يزرع تاس كان كولا نقالو ملوش الديني دوك ملوشو يزن تبغي أتصوضاد تلميتك حكيم بضعض سجلتك انك تسكيلانت او يفن قوت سجلين تسكيلانين اتولى عطس مادي تمور ثم ذاك تشيني راديو تيزيريت كما زال تصطات تسكيلا اكيد تدني تزوانا يذود بغير تسكيلا يزما غادي يصاوب سانكا اي صاوب دوك لا ما سندراس توسنا التكنولوجيا تنطاسي المزيان يكتبون داني يكتفنا لنا كي توسنا التكنولوجيا دومين كي الكيمتنا لي تكنولوجيا ثين بينوثين اغنو يساسكلا كيني ولا بلي اسكان تموت تقبليث ذاك يغزن اللي وسيرم سلبي رشيد حدو حنو في كذا نوري شيمت في كذا كيسير وقتي كي زوارق كذا قد الباري شغل طاس تليفوني وقاعد يحبس تزر لكن كا في كذا ناتصير وقتي توسير دورنا نخمم تدويل تاقيد ما اف تسود دي تيريوا فورزن دي فخن اثن
تزمرم أثن تواليم ذي كسبتر فيسبوك نتسبتيت كسملي ناس ذي لو سيتينس انترنت سيان أردنوال ذيك فوشت ونبدو أردنوال سبتمبر أو نير تجيغون الخير ذلهنا تلويث ويعقل حدا خصيمي